امي مستحيل، امي امي عن جد مستحيل. شيل المزح، يا بتلحقيني يا بتلحقيني، انا عبق فيني اتحمل. هي همك انت، هي همك، هي همك الاكل، قضاها اكل ونوم مثل الكر، ما في الواحد يستفاد منك بشيء. طول بالك طول بالك، هلا ما رح احكيك شيء، بكره تطلع النتيجه بدي اعلمك. طول بالك. شايف اذا ابن خالتك بيسبقك، ويلك اذا بيسبقك ويلك. يعني قاعدين ومشوبين وما حدا طايق حاله، بتقول شو جابكم على الحديث هلا بتقلوا لي؟ لكن الحديث بيعجبك؟ لا الحديث بيعجبك طبعا بيعجبك، ما بيعنيك الحديث لانه بدك كان احكيك شي خري بالموبايل بيعجبك الحديث وقتها. عن ابوك كلب. A few moments later. قال سينجلي الغبار وترى أفرس تحتك أم حمار. حمار، ماشي يا حمار. اتركوا اتركوا. قال بدوب الثلج وبيبان المرج. هلا كلكم صرتوا شعراء على دوري، هلا كله صار شعراء، هلا كل واحد بيعطيني مثلا من عنده. شايفين هالوجه؟ شايفوا؟ شايفين هالوجه؟ بشهر مرة بقى تشوفوا. انا رايح يا عمي، روح انقلع يلعن ابوك كلب.